بسم الله الرحمن الرحيم. كمدرب اتحاد الناظور لكرة القدم للفئات الصغرى، الدور ثاني ديال المدرسة هو أنه تربية الفئات الصغرى وتدعيمها باش تتلمذ المجال الرياضي. الدور هو دور تربوي رياضي في نفس الوقت، نتحاول نتبع الفئات الصغرى باش نستلم حاجة قناة الثقافة الرياضية زيت مزينسن، باش انه لاعب يتحاول هذه قاعد انه غاسيش تربيه ثقافية، غاسيش تربيه رياضية، اديري منظمة ديري واعي سمينيتيك. غنخدم الفئات الصغرى تتراوح ما بين 1998 الى 2002، غالبية تحرم تسند المدارس، اذا نكسيح نجازي المعاهد المدرسية. الدور اللي هو دور رياضي تربوي، نتحاول ان شاء الله حنا نعبأ نسبع هذا الشارع، نسبع هذا من غيوقع عندي الشارع. نتحاول ان شاء الله عاود نكيج المدرسة ديال قريتي دي مستوى اقليم الناظور، لاخاطش اقليم الناظور غاسي الضعف ديال الطاقات الشابة، غاسي الضعف ديال الفئات الصغيرة، وغنغبوا مدارس كروية وغنغبوا. اذا المشاكل اللي غندعم المشاكل هو غنغ مسالة الدعم كمشكل، لاخاطش الجمعية تكيج الدور دا مقران تصرف زي جيب الناس، تحاول الصغير حرام كيبا خياط شنطه ديك مارا زي جيب الناس. غنغ المشكل البنية التحتية قميش التوارى مقشفور بوخزه شحال كيبا تينار شحال المدارس ديال المدرسة ديال العاب القوى. اذا البنية التحتية ضعيفة الى اقصى درجه هشه، والدور ان شاء الله نحاول نتقل مجهودنا الى اقصى درجه باش نسير المدرسة يا غزار، باش تحاول تدعم الفرق النغ كفريق الى الناظور، فريق الناظور، فريق حسنيه الناظور، نحاول نتقاسم التطعيم غنغنمو. الدور هو تطعيم الفرق الاقليمي. ومن ذلك انه رئيس النادي كيتكيج مجهود جبار حقا، تيتكيج مجهود ديال المستوى وجبار، يجي العمل تسمى الميت كيبويا وفيه العمل تيدي يعجبني من زي قارب غا كيبويا. لحد الان انه الفئات الصغرى نتحاول ان شاء الله هاد السنيج حاج قناة الثقافة الرياضية بعد الشارع نحاول النار خاص تيجي نوع التربية قاو تجيبون تيشبارون داني ثاني وهادي هو داني تنطربا حراما السلوك نسن طبعا نسن باش يدير الشاب صالح. وان شاء الله نتمنى التوفيق للجميع ونشكرك نوصل التص. بالنسبة غادي السؤال يعني نتمنى تسمى يعني عاد الاستفسار ايوان نتوالى نسن نهورا ثمو توقع الاكتظاظ انه ربما انه تعيش من سجن مشكلة مقران، وهو ربما نهار نحد يعني تسند جميع الانواع الرياضة بما فيها لعب القوى كره القدم كذا، يعني ما الميساج ما غير من المسؤولين ما عنده ربما يعني دار ثاني الاتحاد الناظوري جاني معروف على الصعيد الوطني. الاتحاد الناظوري نشعل ولكن زاغ ديمقراطية الالكترونية انه يحقق يعني نتائج السمعة طيبة على الصعيد الوطني بما فيها المقابلة انه بار يعني اول مرة ينزار الاتحاد الناظوري انه يبلغ القمه يشرف المدرسة المواهب للنظر. جنوع الميساج السكو ضغط المسؤولين هو نحاول هادو شوية الاهتمام الفئات الصغرى ولا الاهتمام الشبيبة والرياضة من انتيلا. نتمنى غادي يجي البرنامج منظم جار الجمعيات انه المسؤولين غنجي البرنامج ونضمن توقيت التدريب للجمعيات، اذا باش نحس بانه تشمل غير الاهتمام. خويا ميتاز مثلا انتيلا تمثل داك العاب القوى تمثل المدرسة اللي حنا مزيانه ديال الاتحاد الناظور وديال يتيري نوع الاكتظاظ انه غادي تجمع نخدم الخضار اقش مثلا نشرخو تحاول غادي التيراني كمل، ولكن هو فيه مش غير فيه المدرسة نغني الحصة الناس. اذا كتافي خصها زين نفوربوها من زي غا خدمة. اذا نتمنى زين المسؤولين غنحسن انا كاين قيما غادي نغنيج البرنامج هذا حسن سي حنجاني مزيان التيران بالون سجل الوقت نسن الاهتمام نسن لحقاش مالا وغنقول حنجره هو ديس نطيلا غازات ما نتكبوش نحاج غازات. اذا نتمنى زيسن انه هذا نغش الملاعب البنية التحتية تحضر هو يجي الميساج انت شتي المسؤولين مقرانا باش انه هذا الاهتمام بالبنيه التحتية. نتوري الصغاث انه ثقي مبادرة يعني تصبح تولي اول مرة مبادرة يعني قيمة وتقوريج الفريق وهو تكمش المقابلات بما فيها مقابله ودار بيك اكاديمية محمد السادس على ما اعتقد. يعني عام ماذا يشر البرنامج يعني قوي على حسب اسم المدرسة هو مدرسه الاتحاد الرياضي النهضة. ان شاء الله مشينا عام نسجل يجي البرنامج ديال المستوى سوطاس يجي البرنامج تسمى نجي نقار احترافي professionnel وتجيبوا ديال المواهب. من بين البرنامج هو غنه مقابلات ديال ان شاء الله ديال برا ديال مباراة اقليم الناظور، هذه المباراة اقليم الناظور يمكن قاعنا حنا المناطق شوية غادا اخر ديال غاب غنغ مقابلات ان شاء الله انتشر المقابلات ديال مدينة مليليه انه المواهب حنجان مليليه. البرنامج اللي غيتعمد ديني دوريات ان شاء الله كاين دوريات خاصة للمواهب الصغرى جميع الفئات وديك ان شاء الله مرة ديري الدعم للجمعية انت تي الدعم تي غيكون كلشي. برنامج ديري طول السنة وغنهبوا البرنامج اللي نتكتفى البرنامج ان شاء الله شهرين غنغيج العمل الونغ ثيم المدى البعيد. لاخاطش نخدم حراما باش انه غاس نتيري الثقافة ني خص التتبع. اذا يجي البرنامج يدير طول السنة ان شاء الله ديس دوريات، ديس مقابلات خارج مدينة الناظور، وديس ان شاء الله يجي البطولات نكجر المدارس الاقليم. شكرا، بارك الله فيكم، شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. تنشكر السي حسن أمدوح على هذه المدينة الطيبة هذه، لأنه حسن أمدوح دائما متبع هذه المدرسة هذه باش غادي تكون واحد تعطي واحد الإضافة لمدينة الناظور. احنا بالنسبة لنا الدور ديالنا ديال هذه المدرسة هذه باش نطعموا يعني الفرق المحلية مثل هلال الناظور وفتح الناظور وحسنية الناظور، ونطعموا حتى الفريق اللي هما خارج الناظور بحال سلوان العروي. الدور ديالنا يعني جد ممتاز. كاين الحمد لله حنايا اتصلنا ببعض المسؤولين وكاين تشجيع صراحة، ما كاينش يعني اللي هو تيقع معاك وتيقول لك اودي بان ما كاين والو. الحمد لله بان حنا تنطالبوا يعني حنا المشاكل اللي عندنا اللي هي دابا تنعانيو منها وهو التدريب. دابا حنا عندنا لحد اليوم وعندنا ال effectif كما تشاهد، لان عندنا ال effectif اكثر من 60 واحد الان حضرت الحصة التدريبية اللي اليوم لحد الاستعداد المباريات. يعني حنا عندنا مباريات يعني داخل الناظور وخارج الناظور، عندنا برنامج مسطر، كاين بزاف المسائل اللي غنديروا هذا العام هذا، ولكن تنصيبوا عراقيل في المشاكل ديال الملعب. خصنا حنا بالقله حنا خصنا ملعب كامل باش نخدموا، تنبغيو نخدموا حنايا. تيجي يعني كاين العاب القوى، كاين بعض الفرق يعني اللي هما حنا ما عارفينش الاسماء ديالهم، تيجيو تضايقونا هنايا. حنا تنطلبوا من السيد المندوب وهو اللي يفتح هذا المجال هذا باش يرخصوا لينا يعني ملعب يعني خاص باش حنا نكونوا نخدموا في الخطر ديالنا، لان الا بقات يعني الرياضة بهذا الشكل هذا يعني في مدينة الناظور يعني راه تكون الامور صعيبة وصعيبه جدا. وشكرا سي حسن. واحد السؤال اخير، يعني كيف بحال اللي قلت قبيل ان الاتحاد الرياضي الناظوري يعني واحد الاسم معروف، لان حتى بالنسبة كاينش مدربين اللي هما كبارين كيدربوا القسم الوطني الممتاز، يعني نتكلموا على الاتحاد الناظوري. واش ما كتفكرش انت كرئيس الفريق باش تربط يعني شراكة مع احدى الفرق الاحترافية ديال المغرب، كان يعني الحسيمه، الرجاء البيضاوي، الوداد البيضاوي مثلا، شي مدارس اخرين؟ نعم، لان حنايا كنا لعبنا في مباراة يعني في خميسات، اول مباراة خرج الناظور، تلاقيت مع مسؤولين ديال الاتحاد خميسات، وكان الاعجاب ديال اللاعبين، لان كان واحد اللاعب اللي هو بغاوه، لكن مستشرت انا مع الاب ديالو، قال لك بانه الولد ديالي بانه مازال صغير، ما يمكنش انايا نعطيه الخارج الناظور. كانت اتصالات يعني مع الحسيمه، المدير التقني ديال الحسيمه اللي هو حميد دوش، الاعجاب ديالو باللاعبين، قال لك بان حنايا غادي نديروا واحد الاطلاله اللي هي غادي تكون يعني جد ممتازة، اللي غادي نشوفوا فيها اللاعب الناس ديال الناظور والمواهب ديال الناظور. وكان الاكاديميات محمد السادس بلانا غادي نتكلموا عليها، لان الكل تيعرف بان الفريق ديال اتحاد الناظور يعني انتقل من الناظور الى الرباط اللي ياخذ مباراة ديال اكاديمية محمد السادس، وكان استقبال. تلاقيت مع السي ناصر، وكان يعني بصراحة التصريح ديالو اللي قال لنا بان لاعبين عندكم مواهب، وكان قال لي بانني انا غادي نزور الناظور. حنايا تنتظروه بانه هو غادي يجي، ولكن فوقاش غادي يجي ما عرفتش. واخا غادي يجي، واخا غادي يجي لهنا ما عندناش ملعب، ما عندناش ملعب فين غادي يلعبوا الوليدات. وشكرا للسي حسن. واحد بقى لك غير واحد النداء، لان هذا الشارع اللي كديروه واحد العمل كبير جبار، يعني واحد النداء للسيد العامل، وكذلك الدوماليين يعني فلوس يعني هنا في الناظور، يعني باش على الاقل التفتوا لمدرسة الاتحاد الرياضي الناظوري. في الحقيقة انا غادي ننادي على السيد العامل وعلى رئيس المجلس البلدي وعلى السلطات المحلية. اللي هما يلتفتوا لهاد الوليدات هادو، يعطيهم دعم، يدعموه، لان من الصعب يعني الجمعية يعني دير كفاءات ودير يعني المستحيل باش توصل لهاد، ولكن خاصة السلطات المحلية يعني تعاون. وبالخصوص انا ننادي على السيد العامل اللي هو الرئيس الاول ديال الاقليم، هو اللي غادي يشوف هاد الوليدات هذا باش يعطيهم واحد الدعم من البلدية ولا المجلس الاقليمي ولا الجهة، حتى الجهة ولو جمعيات تستافد. انا مشيت للوجده وتلاقيت مع المسؤولين، قال لك نتوما ديال الناظور ما تيكاينش اللي تيدافع عليكم، ما كاينش. لاش كاينه براكنه تيستافدوا، وجاده تيستافدوا، احفير تستافد، جميع الفروق يعني المنطقة الشرقية تستافدوا الا الناظور، من العرويح حتى الدريوش ما كاين حتى شي واحد اللي تيستافد. ما هذا مشكل كبير، لان الناس مسؤولين ولا الفراقي ديال الناظور خصهم ينوضوا باش ينوضوا يغوتوا على الحق ديالهم بخصوص المجلس الجهة. وشكرا سي حسن امدوح، وشكرا على الاضافة. هذه.